الفيديو ده يا اما نازل يوم 1 يناير يعني مع بدايه السنه الجديده، ففي الحالة دي كل سنه وانتم طيبين وان شاء الله تكون سنه حلوه علينا عشان 24، او نازل يوم 5 يناير وده معناه ان عيد ميلادي كان من يومين، فقولوا لي كل سنه وانا طيب. اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله سوق الصين العظيم، سلسله بشتري فيها حاجات غريبه من الصين من علي اكسبريس وبجربها معاكم وبنشوف هل هي نصبايه ولا لا. النهارده عندنا منتجات غاليه ومفروض عليها القيمه وتستاهل فلوسك. انا مش هقول اسعارها كالعاده ولكن المفروض انتوا هتشوفوها هتعجبكم ان شاء الله. بس قبل ما نخش الفيديو لو سمحت لو الفيديو عجبك تعمل لايك وتشترك في القناه مش مشترك. غير كده لو انت متابع السلسله دي من زمان عايزك تعرف حاجه واحده مهمه قوي، وهي ان معظم العلب اللي هتوصل لي خلاص مش هيبقى عليها باكجينج، او هي بتوصل لي يعني متغلفه وكده، ولكن في شركه توصيل جديده بتوصل لعمان الحاجات بتاعت علي اكسبريس قصدي، واوقات انا ما ببقاش عارف هم وصلوا لي ايه، فبضطر ان انا افتح الحاجه واطلعها من الكيس بتاعها. بس ده مش هيأثر على السلسله بشكل كبير يعني. المهم خلينا نروح على اول منتج معانا النهارده، لان منتجات النهارده ان شاء الله هتعجبكم وبدايه حلوه للسنه الجديده. وخلينا نشوف المنتج الاولاني. فينوم ساوند ايكويبمنت موشن سنسور ديسكتوب ميوزك بارتنر بورتبل فيجوال ميوزك ساوند تاتش وايرلس ميني ماجنتيك فلويد بيك اب. كلمه فينوم هي اهم كلمه في البتاع ده كله. ده منتج واخد 5 نجوم من 12 مراجعه ومتباع 87 مره. 5 نجوم يعني المفروض ما فيهوش غلطه ها. ودي صوره للمنتج اللي المفروض جالي والمفروض ان انتوا عرفتوا كويس قوي ده ايه. للتوضيح بس يا جماعه دي مش السماعه، انا عارف ان البتاع دي في منها نسخه سماعه بس كانت غاليه قوي قوي، ولكن دي حاجه المفروض ان هي بيبقى فيها زي حديد مسال او يعني اللي هو اسمه ايه، هو اسمه ماجنتيك فلويد، عباره عن مغناطيس جوه بيتحرك مع الصوت بتاعك او مع اي حاجه بتحصل حواليك كصوت. فبدون ما نطول العلبه بتاعته اهي مكتوب من هنا ساوند فينوم ومكتوب من هنا فيرو فلويد ميوزك ميت 1. ايوه هو الفيرو فلويد ده اللي انا كنت عايز اقوله، ده فيرو فلويد يا جماعه. من هنا نفس الكلام، من هنا نفس الكلام، من هنا نفس الكلام، ومن ورا كلام برده مش مهم قوي غير للشخص اللي بيبيع الحاجات دي. فبسم الله الرحمن الرحيم. عندنا الاول اوكي ده اوكي الورقه دي مهمه شويه لانه بيقول لك ما تستخدمهاش مع اي حراره خالص، حرفيا مكتوب ممنوع، وفي نفس الوقت حتى كاتب لك السائل اللي جوه عباره عن ايه، يعني هم كاتبين ان هو عباره عن ميه نقيه وزيت معدني وبودره حديد وكلها حاجات غير سامه او مش مؤذيه للبشر. طيب ما علينا نشيل دي كده. اوه الله اوكي. عندنا هنا تقيل انا فاكر كده ليه تقيل قوي بس ده الجهاز نفسه اوكي. وعندنا هنا في اعتقد ده مغناطيس لان كان مكتوب في الورقه ان محتاجين مغناطيس، وفي هنا كيبل تايب سي الحمد لله حرفيا بس كده اوكي. هنسيب العيب على جنب وتعالوا نشوف الشيء ده عامل ازاي. اوكي مبدئيا بيلد كواليتي رهيبه. ده الشكل من قدام زي ما انتم شايفين، هو شكله نظيف قوي من قدام، ممكن تحطه بالعرض وممكن تحطه بالطول. مكتوب من هنا ساوند فينوم ومكتوبه بطريقه الصراحه شكلها حلو. في حته برده هنا زرقاء اعتقد دي هيكون فيها ال اي دي اللي بيعرفنا ايه اللي بيحصل. لحظه واحده مش عارف حسيتها مكسوره بس هي مش مكسوره تقريبا. من ورا في حاجات. من ورا عندنا مكان الميكروفون لان هي ما بتشتغلش ولا بلوتوث ولا بسلك، وعندنا تايب سي وعندنا زرار الاون والاوف وبس كده حرفيا. اوكي مبدئيا ممكن بالمغناطيس ده نعمل كده. بص بتعمل ازاي، هي بتمشي معايا حرفيا اي مكان هتروح. انا حتى مش ملمسها بتاعي، لو حطيتها هنا اعتقد كده باين قوي ايه اللي بيحصل. ممكن اجمعهم كلهم مع بعض عشان كل ايه الحديد يبقى مع بعضه هنا. هي دي تتفك. ايوه كان في لزقه هنا دي نضيفه قوي. بص اللوجو شكله كده جامد ازاي. نحاول نجمع كل السائل اللي جوه من غير ما يتبقى اي نقطه، والمفروض ادوس لمده ثانيه واحده بس. ثانيه واحده. يا نهار ابيض على الحلاوه. انا طفيت النور اللي فوق عشان تشوفوا احسن شويه، فهشيل دلوقتي الماجنت ده. ايه ده بس لحظه هو كده مش باين كويس، كده ممكن يبان احسن. فدي السماعه وانا بتكلم، ده المفروض صوتي هو اللي بقى فيها كده. اضافت ليه دي؟ ايه ده؟ الو تيست مايك تشيك. الو طيب يا ترى لما اجي اوصلها باغنيه او حاجه او اشغل اغنيه هتعمل ايه؟ تعالوا نشوف كده. تعبت واشتغلت سهرت واجتهدت ما يبانش في شغلي، عارف اني بتعب فيه بجد. دوما وعلى شغلي على قلبي زي العسل، انتوا تخلوا اي شخص ينسى ايه مفهوم الكسل. عشانكم انا مكمل، عشانكم انا مطول لحد ما تاني درعي يجي لعندي ويفرمل، يعرف مكانه فين وسط مليون بستاوي بيسمعوا قصه نجاح انا فيها الراوي. وقفل بس كده خلاص قفلنا وبنتكلم احنا عادي. والله بصوا هو المنتج جامد بس كان عمال بيفصل واعتقد ان هو كان محتاج يتشحن، ولكن بالنسبه لسعره انا اقدر اقول لكم ان هو كان غالي جدا جدا جدا. وكمان انا كنت متوقع ان الخشب اللي فيه يكون خشب حقيقي، ما اعرفش ليه بس ده مش خشب حقيقي. بس يظل ده واحد من احسن الحاجات اللي ممكن تحطها في السيت اب بتاعك، خصوصا لو انت ستريمر او كده، تكون وراك في الباك جراوند عامله لك شكل شويه او جنبك مثلا او حاجه. اعتقد دي احطها جنبي. وبعدين بيقول لك بتشتغل 8 ساعات وبتاع، فبرضه دي حاجه كويسه جدا الصراحه، يعني 8 ساعات كتير قوي. فمش عارف انا مش عارف الصراحه ايه رايي فيها. انتوا قولوا لي ايه رايكم فيها. ده المنتج الاول معانا النهارده، هو منتج في الجول وسريع وروش، بس توقعت انا استمتع بيه اكتر. اعتقد كنت استمتع بيه اكتر لو كان سماعه ونظيفه، ساعتها كان ممكن شويه يعجبني زياده. ده كان المنتج الاول معانا النهارده، اتمنى يكون عاجبكم. وخلينا نخش على المنتج اللي بعديه على طول. ميني كار فاكيوم كلينر باورفول كليننج ماشين كار اكسسوارز هوم اوتو روبوت وايرلس كلينر هوم ابلاينس سترونج سكشن.
اعتقد المنتج ده اكتر منتج هنشوفه معانا في السلسله فيه مراجعات، واخد 4.3 نجوم من 2419 مراجعه، متباع اكتر من 10000 مره. اعتقد دي انا ما شفتهاش قبل كده اظن يعني. والمنتج عباره عن مكنسه كهرباء متنقله، المفروض ان هي نظيفه جدا جدا جدا. المنتج ده اصلا احنا محتاجينه للبيت والعربيه عندنا هنا، فحرفيا لو طلع كويس انا هشتري منه واحد كمان والله العظيم. والغريب في الموضوع كمان ان هم بيقولوا ان المنتج ده الماني بطريقه ما، وطبعا هو فيه بطاريه وكل حاجه. ده الصوره بتاعته قالوا حاطينها مع بورش يا عم، ايه ده؟ على العموم المفروض ان ده شكله في العربيه، وبيقول لك هو بينظف كل حاجه حرفيا وبتاع. وبصوا كمان الحته دي، يعني شايفين هو بيعمل ايه؟ فهو العربيه يكون مفيد جدا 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 بالنسبه لي. وعلى العموم هو جوه العلبه دي مكتوب عليها سوزوك، ما اعرفش ايه سوزوكي دي، ولكن من هنا احنا طالبين البرو، يعني الانضف شويه او الاحسن شويه. انا قلت بما اننا نجيبه نشوف اقوى حاجه ممكنه عندهم، بحيث نعرف ليه الناس عامله المراجعات الايجابيه دي كلها. فبسم الله الرحمن الرحيم، بيجي معاه الشنطه دي، ما كانتش جوه العلبه بس حطيتها جواها. وبعدين عندنا زي ما انتم شايفين المسدس نفسه. فهنا المسدس، هنا في كيبل تايب سي، هنا القطع بتاعته كلها اللي ممكن تستخدمها. ايه ده؟ في قطعه كمان هنا اهي، بس مش شايف القطعه الطويله اللي كانت في الصور دي، انا كنت محتاجها دي. ما علينا. وفي القطعه دي كمان ما اعرفش دي ايه الصراحه، ودليل الاستخدام طبعا، ودي اللي مهمه قوي بقى الصراحه. 4 فلاتر بدل ما تقعد تنظف الفلتر اللي عندك وتقعد توسخه وبتاع، فدي بالنسبه لي حاجه مهمه جدا الفلاتر دي. ولكن احنا مش محتاجين العلبه دي دلوقتي. وفي نفس الوقت الشنطه شنطه بسيطه جدا، يعني شنطه ما فيهاش اي لعبه خالص، ما فيهاش اقسام فاهمين عشان تشيل الحاجه فيها، بس برضه مش مشكله هتفي بالغرض. ودليل الاستخدام اظن ان انا لا هو عبيط قوي، يعني هو بيقول لك بس تعمل الحاجات ازاي تركبها ازاي. والقطعه الصغيره اللي انا شفتها دي اسمها فاكيوم ادابتر، فقشطه كويس انا عرفت. بس غير كده ما اعتقدش ان انا محتاج. لحظه، ده هو كاتب لك اصلا الفلتر ممكن تغسله وتحطه في الشمس، بس غير كده ما اعتقدش انا محتاج البتاع دي خالص. دلوقتي عندنا المسدس نفسه اهو زي ما انتم شايفين، هو لسه في بلاستيكو. بسم الله. اوكي، بيلد كواليتي، لا نضيف، البيلد كويس قوي. عندنا هنا القطعه دي اعتقد ان هي تتفك ولا ايه؟ انا بعمل ايه؟ ولا ما بقراش الكلام مكتوب؟ لا هي بتتفك. اوكي اهي، بيتحط جواها الفلتر زي ما انتم شايفين كده، وبنرجعه تاني. واظن ان كل التراب بيتحبس في الحته دي، في البلاستيكه دي. عندنا من هنا مكان شفط الهواء، عندنا من هنا مكان التايب سي، وعندنا الزرار وبس، مفيش لعب كتير. بعدين القطع دي اظن ان ممكن احط دي كده. اوكي، فهو ممكن يبقى كده. اوكي اوه اوكي، لحظه واحده اجيب حاجه اوسخ بيها المكتب. ثانيه واحده، هنرمي هنا شويه ملح وفلفل اهم، وبسم الله. اسف على الازعاج ولكن اوكي لا بينضف. بصوا الحته دي. انا هشيل الفرشه الصغيره اللي قدام وهنجرب نعمل بالخط الرفيع ده فاهمين، فخلونا نشوف كده. بسم الله. لا اوكي تمام قوي. لا تمام قوي يعني. صوتها عالي شويه بس مش اللي هو يضايقك، عادي. وشكله منتج كويس على فكره يا جماعه والله العظيم. اعتقد انا فهمت ليه الناس عامله مراجعات كويسه، لان هو سعره غالي بس مش غالي اللي هو واو يعني. بصيت على حاجات زيه في عمان لقيتها اغلى بكتير، دي يمكن دبل السعر. بصوا يا جماعه انا ما اعرفش هي دي بتاعت ايه بصراحه اللي هي بتركب هنا دي، بس فهمت حاجه مهمه، وهي ان انا ممكن الفه كده واركب فيه البتاع ده وكده بقى بلور فاهمين. فدلوقتي المفروض لو انا دوست مره هو كده مع شعري اهو، ولو عمرت مره كمان اظن باين قوي. بقول لكم ايه ده قوي جدا والله العظيم، قوي جدا وحكايه وروايه. لغايه دلوقتي انا مش فاهم القطعتين دول ممكن اعمل بيهم ايه، فلو حد عارف يقول لي تحت في التعليقات عشان بس انا كونفيوز شويه. بس غير كده كمنتج لا عاجبني جامد جدا الصراحه. مش عارف، قولوا لي ايه رايكم فيه تحت في التعليقات. حاله النظر عارف ان هي غريبه شويه، ولكن هي عباره عن منتجات بجد مفيده. فقول لي قبل ما بيو واعمل لايك لو مش عامل لايك، وبيو خلينا نروح على المنتج اللي انا باصص ليه. المنتج اللي بعده ار سي فلايت سيميليتر 6 تشانل جي تي ال 0904 اي سبورت ريل فلاي جي 7 فينيكس 5.0 اكس تي ار ريموت كنترول هليكوبتر فيكست وينج درون مود 2. منتج واخد 5 نجوم من مراجعه واحده، اتباع 14 مره. واللي قدامكم على الشمال ده المنتج. وقد تتساءل ايه المنتج ده يا جماعه؟ انا اكتشفت ان في كوميونتي او مجتمع كامل جيمرز بيحب يلعب بالطيارات والعربيات بالريموت كنترول، ولكن في البي سي بمحاكيات. واكتشفت كمان ان في محاكيات للموضوع ده. فزي ما انتم شايفين المفروض ان ده ليه يو اس بي، لان ده هنوصله بالبي سي النهارده وهنجرب بيه لعب غريبه جدا. الفكره المنتج ده لما جالي انا قلت ان
نفسي انا هجيب اللاعب منين، وقلت اكيد جاي معاه اللاعب، بس كنت خايف من حاجه وكان عندي حق، وهتعرفوا ليه دلوقتي حالا. خلونا الاول نشوف المنتج عامل ازاي. دي العلبه بتاعته، مكتوب من هنا سيميوليشن فلايت تريننج اكويبمنت، وفي طيارات من هنا وبتاع، ومن هنا هتشوف الانواع المختلفه اللي موجوده من الحاجات دي. من هنا نفس الصوره الناحيه الثانيه، ومن هنا نفس الحاجه، وكل حاجه نفس الحاجه تقريبا. خلونا نفتح العلبه اللي كان طالع عينها اصلا دي، ماشي، جواها علبه ثانيه، وجوه العلبه الثانيه في الريموت نفسه اللي قدامنا ده، خلونا نطلعه. وكمان في، خلونا نشيل دي، الشيء ده اللي بجد مضايقني جدا والله العظيم. ده يا جماعه سي دي اللعبه او الحاجه اللي المفروض تيجي مع الجهاز. مين بيستخدم سي دي في 2023؟ يعني انا توقعت يبعتوا له الحاجه على يو اس بي او حاجه، بس للاسف ما عملوش كده، وللاسف عشان كده انا عانيت وتعبت عشان الاقي لعب للجهاز ده. فانا الحق يتقال جبت اللعب دي قبل ما اعمل الفيديو ده، عشان بس نبقى عارفين ان احنا عندنا اللعب. فخلونا في العلبه دي جواها السي دي مش محتاجينه، وخلونا نجيب الريموت ده هنا. اوكي، مبدئيا كوزن هو وزنه خفيف جدا، ومفروض ان في هنا لو تلاحظوا حته ورا قال يعني المفروض يكون في بطاريات، بس طبعا ما بتفتحش. وعندنا من هنا يو اس بي 2 عادي، وعندنا من هنا في زرار بيطلع وبينزل، انا مش فاهم بيعمل ايه. هنا برده في حاجه بتتعمل اهي اللي هي هنا دي، وعندك هنا ده يمين وشمال وفوق وتحت وبزوايا، وهنا ده بينزل وبيطلع بس بيفضل ثابت، وبرده في يمين وشمال، ده ما بيثبتش لو تاخدوا بالكم. في هنا بتاعه كده عشان كل لعبه ليها الاختيار بتاعها، وفي هنا زرار بيشغله وبيطفيه، ما اعرفش ممكن تشغله وتطفيه. وعندك هنا برده في اعتقد دي اعتقد هنا وهنا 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 ده ظبط زوايا اعتقد. من الاخر انا كنت عايز استكشف الشيء ده او الحاجات اللي زي كده ليها محتوى عامل ازاي على البي سي، واكتشفت ان العابها غاليه جدا جدا جدا. يعني اللعبه اللي هنجربها النهارده انا لقيتها ببلاش لان خلاص ما بقاش ليها دعم، بس الحاجات اللي لسه ليها دعم غاليه يعني بجد. حوالي كام؟ اعتقد ارخص حاجه لقيتها كانت ب $99 حاجه كده. المهم ان انا وصلته، ممكن اعمل كده دلوقتي، فهتلاقوه بينور اهو وخلاص كده شغال المفروض. خلونا نفتح لعبه ونشوفها مع بعض عامله ازاي، وتقولوا لي هل حاسين ان منتج زي ده ممتع ولا لا. يلا بينا. اوكي، اللعبه اللي قدامنا دي هي اللي اسمها فينيكس ار سي، والمفروض ان فيها طيارات كتيره جدا. خلونا نختار طياره غير دي، عايزين طياره يكون شكلها جامد. دي اوه حلوه دي، اوكي هات الطياره دي. وبعدين كمان ممكن اغير المكان اللي انا فيه، فخلونا مثلا نروح على فين. طبعا كل الاماكن عباره عن صور لو تاخدوا بالكم، مش حاجه ايه ده، ايه العربيات دي، مش حاجه يعني جرافيكس او 3 دي فاهمين، لا ده في حاجات 3 دي. اوكي تعالوا نروح على جبال القلب، او لا تعالوا نروح على مدينه نصر دي. يلا بينا. اللعبه دي تعبت قوي يا جماعه عشان اظبطها والله العظيم اشغلها، لدرجه ان انا قررت ان انا اشتري سي دي روم يو اس بي من علي اكسبريس بجد، عشان بس الحاجات اللي زي كده عشان ما نتعبش بعدين. ماشي احنا كده في الماب، خلوني بقى اغير الجو كمان. اوه ده انا ممكن اغير الرياح. اوكي ايه ده صلى على النبي صلى الله عليه وسلم، يخرب بلاش رياح. اوكي انا خليت الكاميرا ورا الطياره بالظبط تمام، ودلوقتي المنظور بتاعكم هيبقى من فوق، هتشوفوا البتاع ده مع الكاميرا بتاعتي طبعا وايه والجيم بلاي. فبسم الله المفروض كده ابدا اطلع. اوكي ايه اللي عامله كده، اطلع فوق بس. ودي الفكره يا جماعه واللي فيها. طبعا انت تحس انه طب ما دي محاكي طيران عادي ملوش لازمه او ملوش قيمه او مش بيعلمني حاجه او كده، بس الفكره مش في كده. البتاع دي المفروض اولا بتعلمك بجد ازاي تطير بطياره زي ما انتم شايفين. بص هي بتعمل ايه، انا ما اعرفش هل هي محتاجه ظبط زوايا ولا ايه. بحاول ان انا اظبط زواياها. اوكي كده المفروض لحظه والله صدقوا بتعلمني كتير يعني، كده فعلا ظبط زواياها بما يكفي، اخليها تمشي اسرع شويه. طيب وخلونا دلوقتي ايه نغير الكاميرا في اللعبه. فانا هاجي هنا وهدوس على فيو كاميرا، وخلونا نجيب مثلا ايه كاميرا الاف بي في دي المنظور بتاع نفسها. وعندنا كاميرات ايه تاني لحظه، كوكبيت. اوكي ده كاننا جوه الطياره، مش عايزها برده مش واقعيه، هي دي الواقعيه. بص حتى هنجت الجهاز شويه، راحت فين الطياره؟ لا لحظه خلونا نبدا من الاول معلش. اوكي هاي الطياره بتاعتنا، اطلعي بقى. بص بقى المفروض الهدف من الكاميرا دي انك تحس ان انت فعلا اللي سايق الطياره، فتبقى عارف كويس قوي انت المفروض تبص على الطياره وهي فين وازاي. انت مش هتجري وراها فاهم، مش هتطير وراها. فدي الفكره من الكاميرا دي. انا بصراحه شايف حاجه زي دي ممتعه جدا يعني. لعبه زي دي متخيل نفسي بقعد العبها بالساعات، خصوصا لو في سباقات او حاجه. ويلوي سوري معلش. لا انا عايز هليكوبتر عاديه، مفيش هليكوبترات لذيذه؟ ايه مثلا كومباس دي حلوه دي، هات الطياره دي او الهليكوبتر دي، وفي نفس الوقت وديني بقى على ايه. تعال نروح بقى بجد المره دي على التلج. عموما انا كنت بحاول اقول ان انا اكتشفت ان في لعب بقى سباق عربيات بالبتاعه دي، في لعب مثلا سباق طيارات درونات حاجات كده، في حاجات عشان تتعلم تطير درون اصلا. فدي بالنسبه لي حاجه مفيده. لو تفتكروا كنا اشترينا درون وكنت عايز اتعلم، بس مش كله برضه بيشتغل مع الكنترولر ده، وانا ده مش فاهمه، وبجد مش عارف اجيب اللعب دي منين لان مش موجوده على ستيم كده وخلاص على ما اظن. لو حد بيستخدم حاجه زي الحاجات دي يا ريت يفتنا تحت في التعليقات لو في حاجه ممكن نستفادها منها، لان انا كابستي ما اعتقدش ان انا هستخدم بتاع دي المحتوى بعد النهارده يعني الفيديو ده وخلاص، واحتفظ بيها بقى عندي وخلاص. المهم كده احنا وصلنا عند التلج، فالمفروض ان انا ابدا اطلع كده. هوب بتسرع قوي، اهدى وابداي بقى طيري بقى. لا الهليكوبتر صعب قوي، الهليكوبتر صعب يا نهار ابيض. الصوت ده وجعني والله العظيم، الصوت ده ضايقني بجد. خلونا نغير المنظور لو ينفع، اعتقد دي ممكن تعلمنا اكتر شويه، ودي فايده اللعبه دي او المحاكي ده يعني. فنبدا نطلع ونبدا بقى ان احنا ايه
كده بتلف وكده بتميل، ده غير الطياره التانية خالص. اوكي فهمت. فلو عايز امشي قدام امشي قدام كده، بس مش قوي بقى. والله جامده، والله العظيم جامده جدا جدا، بس الهليكوبترات صعبه شويه من وجهه نظري يعني، بس الفكره كفكره جامده جدا جدا جدا. فكره كان نفسي بجد العب لعبه عربيات بالبتاع دي والله العظيم. عامه دي فينيكس ار سي، واحده من اللعب اللي المفروض ممكن نلعبها بالجهاز ده. طبعا بقيت لا، ايه ده انا عليت قوي كده. بص بتاع فين، هحاول اعمل لاندنج عامه، بس طبعا بقيت اللعب يعني انا حاولت ان الاقيها ما لقيتهاش، لازم سي دي روم. يمكن لما اجيب السي دي روم لو لقيتهم لعب لذيذه ممكن اعمل لهم ستريم او حاجه ما اعرفش. طب انا في الاستريمات خلينا بقى نعمل لاندنج هناك، تفتكروا هعرف؟ اي ما عرفتش. فعلى العموم ده كان اخر منتج معانا النهارده في الحلقه الغريبه دي، وانا عارف ان هي حلقه غريبه الصراحه، بس انا حبيت اجرب اعمل حلقه عباره عن منتجات انا حاسس ان هي جامده او مفيده. وده بصراحه انا حاسس ان هو لو كان معاه يعني يو اس بي مكان السي دي روم كان ممكن يكون اجمد بكتير، خصوصا ان هو جاي معاه السيريال نمبر للالعاب بتاعته يعني. عموما ده كان المنتج التالت معانا النهارده اللي هو الار سي بتاع الكمبيوتر. وطبعا كان عندنا الشيء ده اللي هو جامد جدا الصراحه، وانا نفسي احطه في ظهري بس مش هحطه في ظهري لغايه ما الحلقه دي تنزل. واخيرا وليس اخيرا كان عندنا المكنسه اللي لو عملت كده لحظه واحده اهدي. عامة كده عندنا برضو المكنسه بتاعتنا. فقول لي ايه اكتر منتج عجبك النهارده، وقول لي الحلقه دي كانت حلوه ولا لا، لان حاسس انها كانت غريبه شويه، وانا الحاجات دي بتخليني سيلف كونشنس شويه او بخاف شويه ان انا اكون ممل. فلو الحلقه حلوه اعمل لايك عشان اعرف بس. وانا اشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله. فلاف يو اول والى اللقاء، وكل سنه وانتم طيبين و سلام استوية. باي باي. تعبت واشتغلت سهرت واجتهدت، ما يبانش في شغلي عارف اني بتعب فيه بجد. دوما وعرى شغلي على قلبي زي العسل، انتوا تخلوا اي شخص ينسى ايه مفهوم الكسل. عشانكم انا مكمل، عشانكم انا مطول، لحد ما تاني درعي يجي لعندي ويفرمل، يعرف مكانه فين وسط مليون بستاوي بيسمعوا قصة نجاح انا فيها الراوي.